السلام عليكم، كي دايرين؟ لاباس عليكم؟ الا قلت لكم مغربي شنو هي اول حاجة غطيح لكم في البال؟ هاد كشع في العالم؟ لا. كيفاش لا؟ نقريهم ونوعيهم وديك الساعتين الا قلناها جات معانا، كاينه ولا لا؟ ها ها ايه واقول هكاك ما فهمتش. مونستاج داليا العدسة. ها كلشي عارف بلي حنا المغاربة فينا بزاف الحوايج زوينين، ولكن فينا بزاف الحوايج خصها تتبدل. حنا بعدا الشعب الوحيد اللي كيفهم في كلشي، فين ما جيتي يناقش معاك في التعليم، في الاقتصاد، وحتى في السياسة. الله يجازينا عندك، الله يبارك. انت مسخوط، انت مسخوط. كنت نقولها لبوك ملي يلاه تزاديتي، قلت لهم انت مسخوط. الله يلا واي انت سمعتي بن كيران اش داروا؟ اش دار بن كيران؟ شنو دار عاوتاني؟ دخلنا عليكم بالله، ما فراسكم ما يتعاود. ترى قال لك بن كيران زاد عاوتاني في l'essence والمازوت، باغي يزيد ما عارف فين باغي يوصل. اويلي استغفر الله العظيم. oui مالنا حنا نتفلاو ياك؟ يلاه البارح زاد في ال confiture، وزاد في البقر، وزاد في الغنم، وزاد في كلشي، كلشي تزاد، كلشي كلشي. ويلي ما وزير ما والو كيعرف غيزيد، زاد في الماء، زاد في الضو، زاد في كلشي، ويلي زاد فيه كاع. كنت déjà سمعتكم كدوي على بن كيران، هي كتفهموا في السياسة. احمد انا جاي شي حد كاين. كنشوفك بلا ما تخبى. السياسة غادي نحيدها. حنا الشعب الوحيد اللي عزيز عليه الشهرة والفضيح. الا بغيتي تشهر ساهله، ما عليك غير دير شي فيديو فيه شي فضيحة ودير لهم ديك العنوان ديال الفضيحة ورجع للور، وبدا ديك الساعة تفرج في ال partage. وهذا هو اكبر سبب اللي خلى شي وجوه عندنا يبانوا ويتشهروا. لا. Très bien. Ouvrez les yeux. رونالدينيو دي كابريو. ليوناردو. For several hours, which is why I've given each of you a pair of earmuffs for auditory protection. So can you please put them on right away? Quickly. Flaps tight down and watch me closely. You grasp your mandrake firmly, you pull it. يا طيبة يا طيبة يا ذا والعيان. Excuse me. اسمح لي ستيف جوبز، ولكن خصني نقولها. حنا الشعب الوحيد اللي كيلصق اللوغو ديال ابل في الطوموبيلات. ما عرفتش علاش، ولكن ما عرفتو ما كرهتش شي واحد كون كانت خدمته غير يصفيها لشي ناس بحال هادو. فيما يبان لي شي واحد دار شي حاجة بحال هكا ما يعطلوش. زدت فيه واحد شوية. Satellite coming down. 3, 2, 1. حنا الشعب الوحيد اللي كيقدر يخلق النشاط من والو. ديو عليا. هذا عبد الحق يتلاوح هو. ايدك يا نسمة. حنا الشعب الوحيد اللي الا احتاجتي شي ورقة ولا شي وثيقة. كتبقى محتاجه. قليل اللي كيدير خدمته كيف خصها تكون، كيخسروا عليك كلمة واحدة. رجع غدا. حنا الشعب الوحيد اللي ما كنعرفوش نشدوا النوبة ولا الصف. فيما مشيتي كتلقى الزحام والفوضى في السبيطارات، عند مول الحانوت، وحتى المقاطعات. والمصيبة هي الا بقيتي تسنى حتى جات نوبتك في الاخر طيح عند مول. رجع غدا. حنا الشعب الوحيد اللي الاعلام عندنا كيخلي على الاخبار وكيبقى يتبع لينا في اكلات بربوك بربوكش بربوك بركوكش. مؤخرا واحد الخبر اللي كان داع وكلشي عرفو ديال المراة اللي في تيزنيت اللي كانت كتغوت وكطالب بحقها، ولكن في الاخر كان المفروض انه يدوز في الاخبار وما داش. donc ما عرفناش علاش ما داش، وهنا كيبقى السؤال مطروح، علاش ما دوزوهاش؟ سيربي يقول لهم. بتيزنيت انطلقت صرخة امرأة مسنة من أمام المحكمة الابتدائية للمدينة، أو نتحول إلى هذا العمل الفني. مشينا. السلام عليكم. عرف ملف قضية الصحراء المغربية. حيد حيد حيد، بدل بدل بدل. واخا سيدي نبدلو. ارتفعت نسبة البطالة بالمغرب. حتى هو. حصلت فاطمة على قرض مصغر لبدء مشروعها في تربية الدواجن والأرانب، وهذا يعتبر عاملا أساسيا في نمو الاقتصاد المغربي، ولقد عرف المغرب ارتفاعا في عدد هذه المشاريع. طيب جدبوها خدمة عندكم هادي اللي هادشي. حنا احسن شعب في الاشهارات. ما عرفتش علاش قلتها، ولكن صافي راني حيدتها، قلت لكم ما كايناش هادي، خصكم تنساوها. جداني دبن. حنا اكبر شعب ما كيحترمش القانون. ناخذ مثال بسيط ديال ال feu rouge. الا كان في الدول الاخرى اللون الخضر كيعني انك تدوز، الليموني انك تستعد باش توقف، والحمر انك باش توقف. فحنا عندنا حاجة اخرى، الخضر خاصك تدوز، الليموني كيعني دوز قبل ما يشعل الاحمر، والحمر شوف مزيان الا ما كان حتى شي بوليسي تقدر تكسيري. حنا اكبر شعب. اش كدير هنا؟ من كيوقف هادشي؟ حنا الشعب الوحيد اللي عندنا اغرب تسليمه. الا لاحظتوا جوج مغاربة كيتسالموا بجوج فيهم كيسولوا حتى واحد ما كيجاوب. وانت كي داير؟ لاباس عليك؟ اش كتعاود؟ وفين شادها؟ ياك لاباس عليك؟ اش اخبار الوليدات؟ واش اخبار المدام؟ شنو هو؟ تا نضحكوا نضحكوا معاك. تا شو هالمشيه كي دايرة؟ وقال لك حق المدام ما تضحكش عليها. اي انا متاكد وتايق ان كاع هادشي غادي يتقاد ان شاء الله، حيت حنا شعب خطير ولا بغينا نبدلو شي حاجة كنبدلوها. اخر حاجة كنبغي نقول لكم هي الا عجبتكم الفيديو بارطاجيوها وتابوناو في la chaîne وتابعوني على page فيسبوك سهيل الشديني.